التحية وحد البدء ولجميع المسلمات والمؤمنين خصوصا هذا الوقت وخصوصا في ليلة خلفاء الشيخ محمد أرشد الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل الذي يطلع الكبير والمنذر والغافلون لقد أخبرنا عن أحسن فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي ذوانبهم معون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وغشينا فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وشهد الغيب بشر مغفرة وجه كريم إنا نحن المعتقى نغلب وقد منصوب أنشأنا وصينا في إمام مبين واضرب لنا أصحاب القرية إن جاء المرسلون إذا نزل إليهم مسجد فكذبوا فأنزلنا بالثلث فقالوا إنا إليكم مرسلون قال ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن أنشأنا أنتم لا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين إنا تزينا بكم ليلا تدعو لنرجمنكم ولمسنكم من عذاب عليم قالوا ضائعكم عنكم أن تكلم لأنهم مسلمون وجاء من عقبة الجرية وقال يا قوم اتبعوا المرسلين إن تبعهم ولا يسألكم أجرا مهتدون وما ليعلم الذي قدرني وإليه ترجعون أن تخذ من دنيا يريد الرحمن من دنيا بشبر شاء ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما كفر ربي وجعلني من المكرمين وما أنزل لكم بعد من جن من السماء وما كنا منزلين إن كانت العصية وإذا فإذا مخامدون جاءت عليهم بما يدم رسول الله كانوا يستهزئون ألم يروا كما أمر قبل من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جمعوا لدينا مغدرون وأيدوا الأرض الميتة أحيينا وأخرجنا منها لمن يأكلون وجعلنا بها جنات من عين وعنب وفجرنا بها من العيون ليأكلوا من ثمر وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الوجه كلها مما تميت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وأيد لهم الليل ونزل من النار بيد المسلم وأنواع الشمس المستقر لا ذلك الأمر العزيز العليم والقمر قدرنا منزلا تعالى بالوجن قليل الشمس مغفرة أن تلك الليل والسابقون الوقر بفلك يسبحون وأيد أن نحن نزل يد بالفلك المشهور وخلقنا من مثله ما يركبون فإن شر بلاغ أقرم لهم ينقذون إلا رحمة منا ومدى إلى حين فإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون فما تأتي من آية ربهم إلا كان عنها معرضين وإذا قرأوا في قوم رزقهم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ولن شاء الله دعما إن أنتم إلا في ضلال مبين وينقلون من هذا إن كنتم صادقين ما ينظرون إلى الصيد وإلى الدم وهم يوسفون ولا يستطيعون الأرض ولا إلى أنهم يرجعون ونبابي يصل بيت من الأجداد ربهم ينزلون قالوا يا لنا من أنزل من مرقدنا هذا عبد الرحمن رسول المرسلون إن كان لنا الصيد وإلى دم جميع لدى المنذر فاليوم لا تظلم شيء ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصاب الجنة اليوم بشكر فاكهون هم أزواج في ظلال على الأرائك متكئون لهم بها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون لم أد إليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدون هذا الصراط المستقيم والأقصد منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون فأجيئ التي كنتم تعملون الصومال بما كنتم تكفرون اليوم ندم على فهم وتكلمنا إليه وتشهد بما كانوا يكسبون ولو نشاء لمسخنا عليهم نسلك الصراط وأن يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكان من مستضمعته ولا يرجعون وما نعمل نكتب في خلقا فلا يغفلون وما لهم نشاء ما ينبغي له إن هو إلا ذكر قرآن مبين ينزل من الحي ويقلب الكافرين أولم يرى أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا
حرمنا مالك وزلنا لنا من لكم من يأكلون ولو كان فمن شروا فليشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لم ينكرون لا يستطيعون نصرهم جند مهدر فلا يحزنك قولهم نحن يسرون ما يؤمنون أولم يرد لنا خلقنا بنفسنا من خصم مبين وضرب لنا مثلا نصر ورقم يظلم وهي رميم وهي الذي أنشأ الأمر دواب خلقا عليم الذي من الشجر أخضر نار بيت منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات بقادر ولا يخلق مثلا بلا وخلق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملك كل شيء وإليه ترجعون أستغفر الله العظيم ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات الفاتحة لقد سيدنا رسول الله محمد عبد الله ورسول رسول الله والمهاجر مع رسول الله ثم الورث المهاجر الأحمد بن عيسى ثم الورث الفقر المقدم محمد بن علي بعلوي وصول وفرعه ثم الحبيب علي بن محمد الأبشي ووالدنا والدهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين وإلى خدة النبي الفاتحة. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم ويسلم ويبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق أكرم داعي يدعو إلى الحق صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق صل على الصادق
واجمع من الشمل ما تفرق يا صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا رب صل على محمد واصل وسهل ما قد تعوى يا صل
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله سلطان الماضي برهان المقصود بالوجود إكرام وإحسان تعالى مجد وعظم شأن وخلق الحكم ووضع عليه علما وبسط الله من فائد المنة ما جرت به بأقدار القسمة فأرسل إليه أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة فلقد ردت أحسن يد خلقه هذا العبد المحبوب فانتشر الأنهار شرفي في عوالم الشهادة والغيوب فما جل هذا المن الذي تكرم بالمنان وما أعظم هذا الفضل الذي برس من حضرة الإنسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود وتعطرت بوجودها كناب الوجود ودرس البرد عوالم بطراز تكريم اللهم صل وسلم وشرف على سيدنا فجل ينقضى لانتشار فضله في القلب والشاسع والحمد الذي لا تنخذ أفراده بتعداد ولا يمل تفراره بكثرة درداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان لأن شرب بوجوده ثقلان فتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سبب فضل الله على هذا الحبيب يا لقلب سروره قد سوانا بحبيب عم لنا من والا جل من شرب الوجود بنور غمر الكون بهجته وجمالا قد ترقى بالرزق على مقام ودنا بمجد وتعالى لا قدر العيون في مجد لنا بشرا كاملا يزيح الضلالا وهو من قول مما قد ربعت بشور وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة امتنان ما يعجز عن وصف اللسان ويحر في التعقل معاني الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور فمن الوجود الخلق النور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجر هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم
فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان، تثبت بها بالصدور من الإيمان قواعد، وتالو على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد. وأشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ لله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا، فما أعظمها من منة قرب الله بها على البشر، وما أوسعها من نعمة يسر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحية وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيه العدل الكمال، وقام بحق الربوبية في مواتن الخدمة لله، وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح صل عليه به، صلاة يتصل بها روح صل عليه به، صلاة يتصل بها روح صل عليه به، فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويرتب بها بعناية الله في حزبه، وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بكربه، وتفيأوا ظلال أشرف النصيب به وربه، ما عطر الأكوان بنفس ذكراه النصيب. اللهم صل وسلم أفضل الصلاة والتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تعلقت إرادة الله بالعلم القديم بظهور أصال تفصيل للبشر الكريم بالتقدير والتكريم، نبذت القدرة القاهرة من نعمة واسعة والمنة غامرة، فانبلغت بين التصوير في العالم الملك الكبير الجمال المشهود بالعين، حاول وسلك مع المدرك وحسن التام والزين، فتلقى ذلك الجمال الميمون بالأصحاب الكريمة والمطول، فما من صنف ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة، فهو القمر الدام الذي يدخل في بروجه ليتشرف بمستقراره وموضع خروجه، وقد قدر الأقل اليد بما قد ظهر من سر هذا النور ما أظهر، وخصوصا في من خصصا فكان استقر في الأصناف الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى ورد في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونور الحي أضره وبهر، فتعلق به الأدراك بهذه النور بأن
ينظر بهذا الكرماس وما هو لديهم من عذاب ذلك النور المعروف. فإن كانت الناس لا تأتي بشر العشاء يوصى بذلك الموصول تسبيقا لسان العين من خواص المؤمنين ودرع المتعلقين بهذا النور المبين. فإلا فأن ضرب الأكرام أنسون غير الأنام ولكن أزنة فيما حل من شر أسراق المخلوقين. وما أكر الله بفضل من الفضل الذي أما العالمين. وبقيت رضوة منشورة على مر الأيام والشهور والسنين. دعك بهذا الكريم ولعل الشوك إلى السماء صابها العظيم. ولعل الله يرفع به المتكلم والسامع. ولعل الله يرفع به المتكلم والسامع. ولعل الله يرفع به المتكلم والسامع. ويدخل في شفاعة هذا النبي الشافع ويترحم بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يهتم ما هرقه فيه الأنام مما استفاده القوم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل. وهنا أسنا أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في هدائقه الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله والنور المودع في هذه السورة. فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت ما شاءت من البرية بكمال الخصوصية فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفتهم من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته بالعلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فدمت أنشاؤها بمعونة الله محافظة على رب هذه الذرة وصونها. فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشعر منه ألما ولا علا حتى مر شهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة
لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصغير. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. مبروك اليوم الجينا
والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور شرق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفزيع العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حمل في ذلك العام إلا تسمي حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متطبقة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور فأزهر الله بالوجود بهجة التكريم وقصد في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم وصوب الصلاة والتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحين قرب أوان وضع هذا الحبيب علنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وامطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسيج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وانفذ الحق على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشارفة لها في هذا السباق الممدود فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود ودعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم ولا
في جميع الصالحات
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تتيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. بر الرؤوف لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل والأمر المرتوي على المعنى الجنس. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائص الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمناظر. وفعل بذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف الخصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متنقا عن زين الوجود. أجملت بوصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهام عنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وراء مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المكرم من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك أعنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحصل خطرك كما يحصل التقديم. فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد. ولما نظام الذكر من دلال أوصاف محمدية أقول هذا واحد ولما نظام الذكر من دلائل أوصاف محمدية أقول
والتوجه بالتوجه الخالصة وسيلة المنصورة اللهم يا من يهدك التوجه عن معرفته السابقة الذي سيرت اللهم يا من يهدك التوجه عن معرفته السابقة الذي سيرت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد ولما نظم البر من درار الأوصاف المحمدية وأكوله توجهت إلى الله متواصلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم وأن يجعل سيده مسكورا به محمود وأن يقضي ذلك العمل وأن يقضي بأعمال بالأعمال مقبولة والتوجه بالتوجه الخالصة وسيلة المنصورة اللهم يا من إليه تتوجه عن عذبته المذكرة ولا به ذاته تحاضر حلوفا نكتها من الطيور والقابرة نتوجه إليك بصرف الوسائل إلى سيد المرسلين أبيك الصادق الأمين سيدنا محمد العزيز أحمد رسالة العالمين أن تسلي وتسلم على تلك الكاملة مصلي أمانتك وحافظ سرك وحمل رايات دعواتك الصامية العرب الأكبر المحبوب لك والمخصوص بسارك الأفهار في كل معدن من مواد قرب ومظهر قاسم أمدادك بعبادك وشفيع سيسادك لأهل بلادك سيد القرنين وسراب الثقالين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجلها الصعيد اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وأهل حضراتك ربه من أحبابك اللهم إنا نقرب إليك جهاد عزتنا نبيل الكريم ونتوسل إليك بسرب مقامه العظيم أن تلاحظنا بحرقتنا وسخانتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أنوارنا وتغاضبتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك انظرنا وأن تباركنا من سرب القرب إليك وإلى هذا الحبيب جياد أعمالنا وتتقبل منا ما تفرقنا به من نياتنا وأعمالنا وتقبلها منا من قلبك وقلبك قبل حسنة وجميل وتقبلها منا من قلبك وقلبك قبل حسنة وتجعلنا من حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وبالدرائك لبيه من الصادقين ولهاكك وهي المؤدين وليحبك من الحافظين اللهم إنا لنا عبدا برحمتك الحسد فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تحيفنا أمنا بك وبرسولك وبجهبه من الدين وتواجهنا إليك مستصفين أن تقابل مذنبا منا بالغفران أن تقابل مذنبا منا بالغفران أن تقابل مذنبا منا بالغفران والمسلم بالإسلام وسائل بما سعى والمعامل بما عمل وأن تجعلنا ممن نصلح هذا الحبيب ووله والزهرة وإما ببركته وشرف بجهاده أولادنا ووالدنا وأهل قدرنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد وعادل رياض القويم في جميع الأقطار منصورة ومعلم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة مغنى وصورة واكشف اللهم كربة المقروبين واجد دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المحصنين والظالمين وابسط العدل بورد الحق من جميع النواهي والأقطار وأيدهم بدليل من عندك ونسل على المعلم من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع البلايا وبالحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا بالأعمال بطاعتك وصدق بخدمتك والقائمين وإذا توفيتنا فطوفنا مسلمين مؤمنين واحتمنا منك بحرمة وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى وسلم وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وسلم الفاتحة
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فقه في دينه من اصطفاه من العلماء وزين أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالصلحاء والعلماء وجعلهم كواكب يهتدي بهم كل الضال في حلق الظلام والجهلاء وفضلهم بأنواع الكرامات فمنهم من قد نحبه منهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه السادة الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذكروا محاسن موتكم صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم. Jamaah rahimakumullah, wabil khusus yang kita muliakan itu para habaib, mudah-mudahan dengan hadirnya para juriyat Rasulullah ini membuat tempat kita semakin dicurahkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Membaca menakib seseorang yang telah mendahului kita menghadap ilahi, termasuklah kita mengenang dan mengingat kembali kebaikan-kebaikan mereka, maka tergolonglah kita dalam lingkungan orang yang mengamalkan hadis yang tersebut tadi, yaitu uzkuru mahasina mautakum. Ingat atau kenang kembalilah kebaikan-kebaikan orang yang mati di antara kamu. Apalagi membaca manakib seorang aulia Allah seperti Datuk kita Syekh Muhammad Arsyad yang kita yakini bahwa beliau adalah seorang waliullah subhanahu wa ta'ala. Maka ketika dibaca manakib beliau di dalam suatu majlis, niscaya Allah Subhanahu wa taala turunkan beberapa rahmat atas orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya, sebagaimana disebutkan di dalam hadis inda zikril auliya tanzilur rahmat. Artinya ketika dibaca hikayat atau manakib aulia Allah, itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membacanya dan yang hadir mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, beliau dilahirkan di tengah-tengah keluarga yang saleh dan salihah dari pasangan suami istri yang bernama Abdullah dan Aminah. Beliau dilahirkan pada malam Khamis tanggal 15 Safar tahun 1122 Hijriah atau 19 Maret tahun 1810 Miladiah. Tepatnya pukul 3 dini hari di suatu kampung yang bernama Lugabang. Menurut tulisan Al-Alimul Alamah Haji Muhammad Khatib bin Alimul Alamah Pangeran Ahmad Mufti bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari menerangkan tentang riwayat singkat orang tua Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yaitu Sayyiduna Abdullah tadi. Wa kana Abdullah Banjar Hindia Mansa'an Walugabang maskanan wa qabran wa kana najjaran wa habiban lisultan. Dalam tulisan tersebut di atas jelas bahwa Sayyiduna Abdullah, yakni orang tua Datuk Kalampayan, yaitu beliau bukan asli orang Banjar. Beliau datang dari Hindi atau dari India dan menetap tinggal di Lugabang sampai akhir hayat beliau, dan mempunyai keahlian dalam seni ukir kayu, dan beliau termasuk orang yang disayangi atau dikasihi oleh sultan pada masanya. Dalam usia belita, yakni masih kanak-kanak, sifat-sifat Syekh Muhammad Arsyad dan keistimewaan serta kecerdasan sudah tampak dan melebihi teman sebayanya, sehingga sultan pada waktu itu sangat perhatian terhadap beliau dan ingin membawa ke istana untuk tinggal bersama sultan dan belajar pada guru-guru agama di karaton atau di istana. Dalam usia lebih kurang 7 tahun, Syekh Muhammad Arsyad dibawa ke istana atau ke karaton dan berpisah dengan kedua orang tua
semata-mata karena untuk belajar. Begitu tinggi himmah atau kemauan beliau dalam belajar sehingga rela melepaskan kesenangan bersama kedua orang tua. Hal itu tentunya tidak terlepas dari upaya kedua orang tua beliau yang mendoakan sejak beliau dikandung dalam rahim ibu beliau agar anak yang sedang dikandung menjadi seorang yang alim lagi zahid. Apalagi pada saat itu orang tua Datuk Kalambayan melihat Lailatul Qadar, jadi doa sidin kabul. Kemudian selama di istana atau di keraton beliau sangat disayangi oleh guru beliau dan pengawal di istana. Santun, ramah tamah terhadap sesama dan rajin dalam belajar adalah merupakan aktivitas sehari-hari beliau. Sehingga dalam waktu relatif singkat beliau sudah menguasai berbagai bidang ilmu. Artinya pantas sidin tu alim mulai kakanak karena memang rajin benar orangnya belajar. Sama guru kita sakumpul tu pantas sidin menjadi orang yang alimul alamah. Jadi kalau sidin tulak ke wadah guru Padang, paman sidin, guru Saman Mulia, misalnya pagi berangkat tuh bawa beberapa kitab, sore hanyar pulang. Nah, jadi orang beharian belajar. Ada kita sekali seminggu jangan bawa kitab. Kayak pahandak alim ya kalau. Nah, namun bagi beliau lah selalu haus dalam ilmu. Nah, ini tanda orang senang dengan ilmu itulah, kada ada puas-puasnya. Ujar Nabi, man humani la yashba'ani. Ada dua kelompok yang tidak pernah merasa kenyang, yang tidak pernah merasa puas. Man humud dunya wa man humul akhirah. Itu penggemar dunia dan penggemar ilmu akhirat, ilmu agama. Nah, jadi orang penggemar harta tuh sampai kapanpun kada puas dengan hartanya. Demikian orang penggemar ilmu agama sampai kapanpun kada puas juga dengan ilmu agama yang mereka miliki. Kemudian beliau ingin lagi belajar memperdalam ilmu kepada guru-guru di Makkah dan di Madinah. Maka hal ini beliau kemukakan kepada Sultan agar berkenan mengizinkan beliau pergi ke Makkah untuk mengaji dan belajar lebih banyak. Maka dengan restu Sultan dan keikhlasan istri Datuk Kalampayan pada waktu itu sedang mengandung, sedang hamil, melepas beliau pergi ke Tanah Suci untuk mengaji kepada ulama-ulama di Makkah dan di Madinah. Artinya bini sidin pada waktu itu ada riwayat mengatakan sekitar umur 20 tahunan dan sedang mengandung. Dan bini sidin sangat mendukung keberangkatan Datuk Kalambayan ke Makkah dan ke Madinah untuk belajar. Bahkan dia bepasan pian mun kada alim kada boleh. Kalau bayangkan, nah ini bini nama mendukung. Ada kita laki hendak berangkat tadi kemana tuh ya, ke majelis kada usah kan ya, baik di rumah kita ramai sini. Ini didukung lah. Jadi umur 20 tahun hamil sidin lah, ditinggalkan Datuk Kalampayan itu. Lalu lebih kurang 30 tahun di Makkah, dan selama 30 tahun di Makkah itu 25 kali beliau mengerjakan haji. Insyaallah tabarakallah. Lah, jadi 30 tahun di Makkah lah, serta 35 pan ilmu yang beliau kuasai dan berbagai ijazah dan sanad ilmu yang diterima langsung dari guru-guru beliau. Banyak guru-guru dan ulama-ulama besar pada masa itu menjadi guru beliau. Kada gampang kan 30 tahun. Tentunya beliau banyak tadi guru-guru beliau dan ulama-ulama yang beliau belajar sama mereka tersebut. Jadi selama 30 tahun di Makkah Al-Mukarramah itu dalam manaqib ini disebutkan lah, selama 30 tahun di Makkah dan kurang lebih 5 tahun di Madinah, beliau hanya pekerjaan sidin, gawian sidin itu belajar dan beribadah. Belajar dan beribadah. Sehingga jalanan yang beliau ketahui hanyalah 2 jalan. Itu jalan menuju masjid dan jalan menuju rumah guru sidin. Artinya sidin lain pada 2 itu kada keluar pada rumah. Ke masjid lawan ke wadah guru. Ada kita naik haji 30 hari jadi diam di Makkah, hafal samuan pasar, bukan jalan lagi, pasar nah hafal.
luar biasa, pantas Sidin Ahlim ya kalau ini. Jadi orang-orang besar itu memang dasar hikmahnya luar biasa. Itu Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, beliau tuh berdua barang sanak, berdua bersaudara mengaji, alim benar nang berdua nih. Kenapa? Karena tidak mereka tuh melewatkan waktu sia-sia, kecuali setiap waktu tuh diisi dengan ilmu, diisi dengan belajar dan mutalaah. Sampai Habib Abdullah lawan saudara Sidin ini makannya pada mau baik-baik. Jadi bila kakak makan, ading baca kitab di samping. Bila makan, kakak baca kitab di samping. Sampai kawisi pun di luar dibacakan kitab. Jadi di wisi mendengar masih. Coba bayangkan orang bahari itu luar biasa. Ada kita tulak ke pengajian cuma sejam 2 jam aja sambil main HP aja masih. Memberukuh sambil berukuh tadi. Kayak panak jadi orang alim ya kalau. Kemudian sepulangnya Datuk Kalampayan dari Tanah Suci Makkah, beliau langsung melaksanakan kegiatan belajar mengajar. Jadi pulang dari Tanah Suci Makkah, dari Madinah ini langsung pulang mengembangkan dan menyabarkan ilmu yang beliau punya tadi untuk membina umat, khususnya anak cucu di dalam menegakkan ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena pada waktu itu kan kebanyakan masih orang kita Banjar itu menganut agama Hindu lah. Nah, ada aja pang Islam pada waktu itu. Cuman syariatnya pada waktu itu hampir apa jika kita ada terlaksanakan. Jadi sebelum datangnya Datuk Kalampayan itu memang sudah Islam sudah dibawa di Banjar itu oleh seorang habaib lah. Cuman tadi karena belum begitu berkembang, ada memang nang Islam. Cuman kebanyakan waktu itu syariatnya kada ta'amalakan belum. Sampai ada yang diceritakan lah, sampai ayam itu kada bisa sembelihan kada, bilanya dikapit di lawang itu mati selesai dah. Ujar kayak itu. Lalu Datuk Kalampayan datang, nah beliau inilah yang gigih tadi memperjuangkan syariatnya Rasulullah tadi. Jadi bangsur juga tadilah. Beliau buka perkampungan untuk pelaksanaan dan beliau pusatkan pendidikan agama di kampung yang beliau bangun, yaitu kampung dalam pagar. Beliau didik anak cucu, kerabat dan kaum muslimin yang datang dari berbagai penjuru, yang selanjutnya diharapkan untuk dapat mengembangkan kemakmuran tadilah berbagai daerah tersebut. Nah, di samping kegiatan belajar mengajar, beliau juga berupaya untuk meningkatkan taraf hidup masyarakat. Jadi yang dulunya di situ orang bertani itu tidak begitu banyak hasilnya. Nah, ternyata beliau Masya Allah diberi keahlian juga untuk bagaimana caranya bertani itu supaya hasilnya lebih banyak. Jadi ternyata beliau ini bukan menguasai ilmu agama aja, menguasai juga ilmu dunia tentang kemaslahatan duniawi nih. Pada waktu itulah. Nah, setelah sekian lama lah kegiatan belajar mengajar terlaksana dan pertanian sudah maju serta penghasilan masyarakat pun sudah meningkat, maka untuk tersebarnya dakwah Syekh Muhammad Arsad segenap penjuru, maka beliau kirim anak murid dan anak cucu serta kerabat yang sudah alim dan mampu mengemban misi dakwahnya yang telah beliau gariskan ke berbagai daerah dan pelosok. Ada yang mengatakan apabila anak beliau lah sudah dianggap mapan, sudah segalanya, itu beliau mengatakan haram mikam tinggal di kampung. Jadi harus keluar. Nah, untuk dakwah ini supaya Islam itu betul-betul tersebar pada waktu itu. Nah, jadi kita ringkas sajalah. Jadi kurang lebih Datuk Kalampayan itu berkiprah dalam dakwah ini sekitar 41 tahunan. Jadi Datuk Kalampayan itu kan umur Sidin 103. Ini haul ke 215. Nah, jadi sekitar 41 tahunan beliau berkiprah dalam dakwah. Umur Sidin sekitar 103 tahun. Jadi terakhir beliau itu bacaan, jadi kita lah itu di sebuah kampung pas waktu itu bulik agak larut malam, ya beliau tuh karena Rihul Ahmar.
Nah, jurang angin merah lah penyakit itu nah mulai saat itu sini nggak tahu apa-apa lagi. 2 tahun habis itu baru beliau meninggal dunia. Artinya beliau walaupun sudah usia begitu tua lah, rabih ratusan tahun, tetap masih giat mengajar kemana-mana. Nah, karena tadi untuk menyabarkan ilmu yang beliau peroleh selama sekian tahun tadi. Coba bayangkan, masya Allah, tabarakallah. Jadi sudah ilmunya dalam, amaliyahnya pulang luar biasa. Itu dalam riwayat kan Syekh Saman Madani itu waktu dalam khalwat itu didatangi oleh Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani, kemudian dipakaikan jubah putih. Nah itu jubah putih kan disarahkan ke Datuk Lampayang. Kenapa? Karena beliau khalifahnya Syekh Saman Al-Madani. Bahkan ada yang mengatakan itu jubah sampai ke guru kita, Guru Sakompol. Termasuk tongkat juga kan? Nah, ujar guru Banjar waktu itu Sidin disuruh mengambil tongkat karena tongkatnya itu beberapa puting, ada 4 puting aja waktu itu. Jadi bingung juga mana tongkatnya nih. Nanggesan guru nih mana sahanya bejelan sauran tongkat tuh menuju guru kita. Ini masya Allah tabarakallah. Jadi habis bejelan sauran menuju guru tadi, nah guru berarti nang ini nang 3 tuh antar ke tempatnya. Ini masya Allah tabarakallah lah. Jadi kita percaya aja nangka itu karena ini semua dikehendaki dan diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan dengan sedikit kita membaca manaqib Tuan Syekh Muhammad Arsyad Datuk Kalampayan ini, Allah Subhanahu wa taala tadi mencurahkan rahmatnya lawan kita beritaan, dan mudahan kita termasuk orang yang senantiasa juga dipandang, ditatap oleh Allah dengan tatapan kasih sayang. Karena mudah-mudahan dengan berkat kita membaca manaqib datuk kita ini khususnya ada kecintaan di hati kita kepada beliau tersebut. Karena di antara ulama ada mengatakan, idza lam tara bin nafsik alamatal wilayah, apabila kamu tidak melihat di dirimu itu tanda-tanda wali, fa ahibba ahlal wilayah, maka cintailah orang yang ada kawalian lawan dirinya. Fa inna mahabbata ahlil wilayah hiyal wilayah ya. Karena cinta lawan orang wali tadi yaitulah kewalian juga. Nah ini kita berharap. Nah mudahan juga berkat para habaib lah, karena para habaib ini juga senantiasa dipandang, diperhatikan oleh Rasulullah. Makanya kita tuh minimal 1 habaib barang kita nak ada patuh lawan siden. Demikian bibinian 1 syarifah barang ada nak patuh lawan siden. Semakin banyak habib yang kita kenal, yang kita patuh lawan beliau, semakin baik. Kenapa? Karena mereka habaib itu senantiasa dipandang oleh Rasulullah. Jadi mudah-mudahan kita dengan berkat kenal lawan beliau, patuh juga orang Banjar lawan beliau, kita juga ikut dipandang oleh Rasulullah. Maka jelas sudah orang dipandang oleh Nabi itu akan selamat dunia dan akhirat. Mudahan. Jadi kita cinta aulia, cinta para juriat lah. Mudah-mudahan tadi dengan berkat kita cinta kepada para wali, karena hati para wali itu senantiasa ditatap oleh Allah, sedangkan di situ ada nama kita, maka kita juga dicintai oleh Allah. Demikian tadi dengan berkat para habaib, mudahan dan mudah Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat kita, baik hajat dunia dan hajat akhirat, dan mudahan juga Allah memudahkan segala urusan kita, urusan dunia dan urusan akhirat, dan mudahan nanti kita di saat meninggal dunia dalam keadaan beriman sempurna, dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan dibimbing langsung nanti matinya kita oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hajihin niyah likulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا
La
Allah
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم محمد يا ربي صل سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل يهدي وبلغ وتقبل سائر من قرأنا وعملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك في هذا المكان المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة مقدم ذلك لله ورسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل الصحابة والقربة والتابعين وتابعين تابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين ثم الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمهندسين والقراء والمفسرين وسنة السكة المحققين وأولياء الكون أجمعين من أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدتنا وأخانا وأخواتنا وقراباتنا وجيرنا من المسلمين والمسلمات شيخنا عبد الله البنجري أمير شريف بن أحمد السقاف بن عبد الباقر محمد زين بن عبد الغني ثم إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم وصل مثوب ذلك منا إليهم. اللهم اجعله فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وسترا لهم من النار وحجابا لهم من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم أدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. اللهم أدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. اللهم أدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. لا حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلاة الله عليه وسلم. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في المال بركة في رزقنا وتوبة قبل الموت رحمة عند الموت وغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والحساب ربنا لا تزغ قلوبنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين ربنا إنك غفور رحيم اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وتابع بيننا رب اغفر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم ترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أسرع الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله تقبل الله منا